رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. جيتكم اليوم فيديو جديده تتمه للفيديو السابق لمشترياتي لشهر رمضان. الله يدخلوا علينا بالصحه والهنا. الا كنتي اول مره كتشاهد القناه ديالي نتمنى تضغط على زر الاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. وإلا عجبكم الفيديو نتمنى ديروا لايك باش تحفزوني ندير فيديوهات جديده. اول حاجه غادي نبداو بها هي هاد الكوكوط. هي فيها شحال؟ فيها 2 لتر ونص. فيها 2 لتر ونص. هي سميت كوكوط صغيره بزاف. انا خديتها على حساب نبخر فيها الخضره بحال هكا في رمضان. ها هي كي كتجي. ومعاها هاد اللعيبات ديالها الصفاره واللويات، ومعها حتى الكسكاس ديالها. شوف قداش ها هي. كدير 100 درهم. خديتها ب 100 درهم. ها هي كي كتجي. ثاني حاجه هو هذا الفاز، انا عجبني بزاف. هو من الكريستال، كيجي بحال هكا. يمكن تحطيه بحال هكا فوق الطابله. يمكن ديري فيه وريدات طبيعيين او ديال البلاستيك. هو كيدير 80 درهم 1600. ها هو كيجي من هنايا بحال هكا في هذا الموتيف. انا خديت واحد وعجبني، مازال غناخذ واحد اخر. ثالث حاجه هما هاد القريعات كيجيو بحال هكا شكل ديال برج ايفل. دير فيهم زيت العود، زيت الروميه. انا غنجي درتهم على حساب ندير فيهم المخللات ديال الخضره. كيتحطوا بحال هكا ديكور في الكوزينه في المطبخ. كيديروا 10 دراهم الوحده. انا خديت 4. خديت هاد القرعه كتجي بحال هاد الشكل هكا، بحال هكا. يمكن ديري فيها العصير، يمكن ديري فيها الماء. خديت وحده ومازال غناخذ وحده اخرى زوينه بحال هكا. كتجي بحال هاد الشكل. كدير 13 درهم 260. خديت هاد القريعات، وحده للزيت العود وحده للزيت الروميه. كيجيو بحال هكا 5 دراهم الوحده. هاد الديكور ديالهم كيجي 5 دراهم الوحده. صغيورين الديكور ديالهم زوين. 5 دراهم الوحده. وخديت هادو ديال العطريه، دير فيها الملح الكمون اي حاجه. تما 5 دراهم الوحده. خديت هاد الزليفات صغيورين. هانتي كيجيو بحال هكا. انا خديتهم على قبل باش نبغي نصور شي فيديوهات ديال الوصفات او ديال الطبخ نستعملهم. خديت 6 ب 120 ريال. كيجيو بحال هكا. وخديت هاد اللعيبه ديال العطريه اللي كتجي بحال هكا ب 7 دراهم 140 ريال. كدير فيها وحده الكمون وحده الملح. هنا كديري كيغدون، كتحطيهم بحال هكا ديكورهم زوين في المطبخ. وخديت كذلك هاد الطبيصلات كيجيو بحال هاد الشكل بحال هكا. الزاز ديالهم ثقيل زوينين، كينفعوا شحال من حاجه. الثمن ديالهم 3 دراهم. انا خديت 12 طبسيل نفس الشكل، كيديروا 3 دراهم الواحد. وخديت هاد لي بونبونيير كيجي الشكل ديالها بحال هكا. شكلها زوين بزاف، وكيبان لك الزاز ديالها كيلمع، كيبان لك بحال الكريستال. هو ماشي كريستال ولكن كيلمع بزاف وثقيل. واخا كيبان لك الشكل ديالها صغيور هي ثقيله بزاف. كتجي بحال هذا الشكل. يمكن انا خديت 2. خديت 2 ب 10 دراهم الوحده. يمكن لك ديري فيها تمر، شريحه، لي شوكولا، لي بونبون. كدير 10 دراهم الوحده. كيجي الشكل ديالها فوق المائده هكا زوين بزاف. وخديت كذلك هذا الشكل من لي بونبونيير كيجي بحال هذا الشكل هكا. خديت الصغير ديالو
وكذلك خديت الكبير ديالو. يجي بحال هكا، اللي يمكن ديري فيه الشباكيه، البريوات، لي سيجار في العيد. كيجي بحال هكا. الكبيره دايره 20 درهم والصغيره دايره 10 دراهم. من بين الحوايج اللي عجبوني بزاف هاد لي بواط هادو، كيجيو بحال هاد الشكل هذا، كيجيو بحال هاد الشكل هكا. هما من الزاج والغطا ديالهم من البلاستيك، يمكن لك تحتفظي بهم بالاكل في الثلاجه. انا لقيت غير هاد جوج الالوان، وما كاين الوان مختلفين، خديت الصفار والزرق. من الصغير حتى الكبير كيديروا 40 درهم، 40 درهم الوحده. اخيرا وليس اخيرا، هذه اللي ما عرفتش شنو نسميها، كتجي بحال هكا، كتسقطري فيها الحوت والدجاج، كدير فيها الديسير. هي 3 بياس كيجيو بحال هكا، البانيو ديالها والشبكه والغطا ديالهم. دير فيها الدجاج، ديري فيها الحوت او الديسير وتدخليها للثلاجه بحال هكا، تبقى محتفظه على الاكل اللي فيها. كدير 20 درهم، حساب 20 درهم. كانت هذه مشترياتي لهذا اليوم، نتمنى تنال اعجابكم، والى فيديو قادم بحول الله. رمضان